Bon، السلام عليكم. نحكي لكم واحد القصة صرات لي مور ما واحد اندمج و décida يبدل حياته، يسقم حياته ويجبد روحو على كيما قلت لكم كاين اللي شغل كان ال milieu محتم عليه، لو كان تبان له نص فرصة يتعلق فيها. هذه هي. Bon، هذه هي في 2001. في 2001، bon، كنت، bon، ما يسالو داير في بالي انايا بلي العدالة ما تسالي والو، هكذا normal. Bon، كنت هذاك الوقت، قلت لكم، عاودت وليت الحضره. كنت نطلع الحضره، mais الصباح، bon، la journée نجوزها كاع في القصبة وباب الواد، والعشيه هكذايا fin de journée مع المغرب نطلع الحضره. هذاك الوقت كنت نطلع على chevalet نركب، bon، من تريولي chevalet نبدل هذوك تاع بير مونداريس، يحطوك في ال pont تاع حيدرة، نقطع l'autoroute راني في الحومه. المهم، كالعادة جيت طالع، غير حبس ال fourgon تاع تريولي chevalet، غير حبس، حل الباب، صبنا الشرطة تاع واسمو تاع la division Châteauneuf بلي نيسان تما. يطلع طلع طلع طلع، بداو يطلعوا فينا vérification. هيا طلعونا vérification ل Châteauneuf. كنا واحد 15 واحد ولا 16 واحد، طلعونا في les Toyota، واحد 4 les Toyota. كي لحقنا ل Châteauneuf تماك نحاونا les cartes d'identité والاخر، قالك normal، ما صبروا شويه، ديروا ال fichier، شوفوا ال fichier تاعكم ونطلقوكم، اللي ما عنده والو يروح. انا ما كان عندي، انا داير في بالي بلي ما عندي والو مع العداله، صافي. قعدنا، هما طولوا شويه، انا تقلقت، بديت ن réclamer. هيا قلت لهم: خاوتنا، واش ما نقعدوا هنايا، ما تطلقوناش؟ قال لي هذاك الشرطي، قال لي: ما تقلقش خويا، قال لي ما تقلقش، دوك تجي la liste تاعكم نطلقوكم. هيا زدنا صبرنا حتى جا واحد الشرطي جاب les cartes d'identité تاعنا وبدا: فلان بن فلان روح تروح، فلان بن فلان روح تروح، فلان بن فلان روح تروح. انا قاعد نستنى وقتاش يجي اسمي، ما جاش اسمي. قعدت نستنى، ما جاش اسمي، حتى مع الاخر خلاصو كاع les cartes d'identité اللي كانوا في يدو. قلت له: انا يا خويا العزيز؟ قال لي: نتايا تقعد معنا، قال لي نحتاجوك. قلت: واش تحتاجني؟ غير الخير. قال لي: عندك affaire في محكمة لوساندي. او واش لوساندي؟ انا واش داني لوساندي؟ Surtout لوساندي انا خاطيني كاعيتي. قال لي: يا خويا، حنايا عندك mandat d'arrêt في لوساندي، ما علينا غير نقدموك لوكيل الجمهورية تاع محكمة حسين داي. نعم، بالي ويقصر. من بعد sérieux نحاولي واسمو التاويل تاعي، كوارات، الساعة هادي طاطا l'affaire cellule. هيا دخلت لل cellule، قعدت في ال cellule. كنا déjà دخلنا جوية مور المغرب، تما تدخل ال cellule روح ترقد. انا شغل توسوس، قلت: يا حمي ماك، واش من قضية؟ انا لوساندي خاطيني كاع لوساندي. عباك من بعد ينوض لك الموتور تاع توسويس، تبدا تقول بالك كاش واحد جبدني في كاش قضيه، بالك كاش واحد مشى باسمي faux nom، بالك، parce que يصراو هاد العفايس هذوما. كاين عباد مساكن casier judiciaire تاعهم وسخوه لهم وهو jamais دخل الحبس. كاين ناس كانوا يطيحوهم هذاك الوقت، واحد الوقت يمدوا les faux noms، ما يمشوش بكوارت، يمدوا les faux noms. دوك هذيك العفسة خلاص نحاوها، دوك اللي يطيح faux nom يخلصها، يزيدوا له قضيه. المهم، قاعد ليل complet وانا نخمم واش كاين، واش كاين، واش كاين. كيما بنيتها ما طلعتش، قلت خليها ربي وخلاص، غدوه نشوف وكيل الجمهورية هو يقول لك. غدوه ان شاء الله كي راحوا ي présenter وني عند وكيل الجمهوريه، وقفت شغل هذاك مقابل ذبيحة وهي دهشانه، ما على باليش كاع واش كاين، نستنى وخلاص. دخلت عند سيد الوكيل الجمهوريه، قال لي: فلان بفلان زايد فلان طاطا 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 طاطا. قلت له: نعم. قال لي: راك مطلوب في محكمة أدرار. عباك أنا قال لي محكمة أدرار، أقسم بالله يا خاوتي غير ركابي فشلو، رجليا فشلو، parce que أنا خدمت أدرار، قلت لكم شغل هذاك السحر قاعد يتبع فيا، جرجرني. أنا الحبس اللي كنت نخدمو نديروها من 96 وطلع، ملي خرجت من الأدرار كاع شغل كان مكتوب عليا وحده، وثانيا اثار السحر داليت. الصح من السيد هذاك تاع كيما الله يرحمه على كل حال. هو مات. في كي قال لي أدرار هكذا، قلت بالك دوك نروح كيما الرجال في الطياره، parce que من Alger لأدرار كاين يا ربي واحد 1600 1800 كيلومتر. تامنوا بربي يا خاوتي، من المحكمة تاع لوساندي ال poste police تاع باب الزوار، وانا نمشي من السيلونه للسيلونه، غير جنابي من la gauche و la droite، اقسم بالله غير طابو. 2001، الناس اللي تعرف على بالهم بلي هذاك الوقت ما كانش، ماشي كيما دوكا، تدخل سيلونه كاين زوار، كاين باياصات، تسمى تدخل ترقد. ذاك الوقت ما كاين والو، ولا صبت كارطونه راك champion، تكي عليها. المهم ايا بديت نخدم باب الزوار، بداو يدخلوا بيا من الدايره، ماشي من ولاية لولايه، من دايرة لدايره. كل دايرة شحال نبات فيها، كاين اللي بات فيها يومين، كاين حتى يصيبوا اللي يكمل بك. والله يا خاوتي ريحت واحد قريب 27 يوم وانا من السيلونه للسيلونه، وما كانوش عندي دراهم. تسمى اللي كانوا مع عندي حاجة قليله، خلاصت لي في بالك غير تما، parce que كاين سيلونات لازم تاكل، لازم تشرب. كاين bon، كاين كي طيح في سونطرال كبيرة عندهم الماكله، بصح كي طيح في هذوما الامن الدائري ما عندهمش الماكله، à part شهادة لله كانوا بعض رجال الشرطه، الله يكثر خيرهم وربي يحفظهم، الله ما نعرفهم، كانوا يشروا les sandwichs من عندهم. والله كاين حتى اللي كان مسكين يجيب لي الماكلة معاه من الدار كي يكون رايح جاي يخدم، parce que كاين سيلونات يحت فيهم 3 ايام 4 ايام باش يكملوا بك. المهم كملت انايا اني في هذيك الرحله. والله يا خوتي اقسم بالله غير هذا ال côté هذا ما تقدرش كاع يتيك تمسوها، تمسني منا نتسطر مرقه تاع الارض تاع سيلونات، سيلونات باردين هذاك الوقت. المهم شفنا لحقت الغردايه، غردايه السونطرال تاع غردايه، السونطرال تاع غردايه هي اللي فيها السيلونات الكبار كاع يتيك، parce que علاه يلموا فيها الافارقة هذوك اللي بلا كواغط والاخر، يطموهم كاع تماك، يطموا كداش، من بعد الكيران يدخلوا بهم المالي ولا النيجر ولا. المهم لحقت لتماك لهذيك، déjà كي لحقت لتماك والله غير شغل خاطري زاد الضيق، وطحت في نهار sirocco ايام كاع. الحق دخلوني للسيلونات، سيلونات قلت لكم كبار، انا دخلوني في سيلونه وحدي، بديت نشوف شغل حاجة bizarre، سيلونات كبار بزاف. سقسيت الشرطي اللي مستكلف لكم ب les jours، قلت له هادو ما انا هكذا كبار؟ قال لي هادو ما كبار parce que يلايموا فيهم les camarades الافارقة. المهم قلت له بعد كيفاش يديروا لهم؟ قال لي هكذا كيولوا 200 300 نجيبوا الكيران وندوهم. هيا صح. قلت له يا خو انا وقتاش تدوني؟ قال لي وينك رايح؟ وانا حيدوك انت؟ قلت له حيدوني الادرار. ايه، قال لي انت يا طريق وحده مع les camarades، تروح مع les camarades في ال car. او وانا تما كانوا غير كيما داو vague تاع les camarades، واللي كانوا تماك les camarades مقابلين في سيلونا كانوا يا ربي واحد الربعة ولا، وباش يلحقوا 200 ولا 300 لازم واحد الشهر، تقدر تريح شهر في هذيك ال centrale، parce que عندهم الماكلة يوكلوك وراك راقد وفهمت حتى يكملوا بك. وانا طلعت حبط، قلت انا ما تساعدنيش نريح بزاف، déjà نص نهار اللي جابوني في هذيك السونطرال ولا خاطري ضيق. المهم ايا داك شغل شفت روحي بلي c'est pas ça ولا نفس داق فيا في ال sirocco تماك، سينياليت للشرطي هذاك، الحق جابوا ambulance، les pompiers خرجوني للسبيطار، داروا لي تشكا تاع الاخر وداروا لي l'aérosol. كي كنت مولي، شوف ربي سبحانه، كي كنت مولي باش نعاود نولي للسيلون السونطرال هذيك داخله تاع السونطرال، غير حبطوني من كروسه، شافني واحد officier هذاك الوقت، officier من الجزائر، كي شافني هكذا بنت له بلي من الجزائر، جا ليا قال لي خونا، قال لي وين تسكن نتايا؟ منين جابوك؟ قلت له جابوني من الجزائر. مسكين كان خادم الارهاب تماك، ضرب 12 سنة ما حبطش للجزائر، تسمى ما جاش لدار هذا. وليد يسكن normalement في ريديزلي ولا. ايا بدينا نقصرو، مسكين شغل شم الريحه، بدينا نحكيو هكذايا من بعد قال لي خويا كاش ما تسحق ولا قال لي قول لي هكذايا. قلت له اخويا العزيز، قلت له والله ما نسحق والو يا خو. قلت له لا تقدر، هو parce que ضابط، قلت له لا تقدر شوف كيفاش يديروا لي هذه في هذه، قلت له يكملوا بيا. قال لي وين حيدوك؟ قلت له الأدرار. قال لي دوك، قال لي ما ن promet لك والو، قال لي بصح دوك نشوف ربي شغل جعله لي سبه. ايا داروا لي هذه في هذه، شغل شاف لي ركبه، قال كملوا بيا لتيميمون ولا لا لا، استغفر ربي، الله اعلم، تيميمون ولا المنيعه ولا نسيت. على كل حال جزتهم كاع على كل حال، non تيميمون المنيعه، الله اعلم، وقيل المنيعه، باش ما نعرف ولا المنيعه ولا ما باش وين داوني، باش من بعد تيميمون. والناس اللي تعرف ال secteur هذاك والاخر على بالهم باللي كيما نقولوا واسمو تيميمون كانت هذاك الوقت دائرة تبع الولاية أدرار. من تيميمون الأدرار كاين 200 كيلو، هذه غير من تيميمون الأدرار، قسم الجزائر للشلف. ايا زادو دا بيتوني تما في السونطرال تاع تيميمون. حقه الله شهادة لله، les postes police اللي جزت منهم كاع يتيك كاع كيما نقولوا ما كاش واحد قال لي كلمة ولا، au contraire والله شفت فيهم الخير يا. كاين حتى اللي عطاوني مساكن مصروف، والله كاين واحد الاخر هكذا، واحد يعطيني 20,000، واحد 40,000، اقسم بالله. المهم ايا لحقت الأدرار، اي لحقت الأدرار تماك. كي لحقت لهداك الحبس تاع الأدرار، الله يسترنا، حبس جاي في la ville. ايا دخلت، مع الدخلة حطيت قشي في bon في ال greffe والاخر، حبس صغير تما فيه يا ربي واحد ثمن صالات ولا. ايا دخلت لل détention، شافني chef détention، انا كان شعري كبير شوية كيما راني هنا، قال لي روح روح يحفولك boule à zéro. رحت لتماك ضربوني boule à zéro، شغل واحد ال boule à zéro ما نحكيلكش، يخلو لك les traits هكذايا، روح كملهم في الحيط، حك راسك في الحيط ولا. المهم عطاوني الزور تاعي وانا ميت ميت في ال corps تاعي، شفت ال corps تاعي من نعاس وما كنتش نرقد مليح، ما كنتش ناكل مليح، souffrit ولحمي كاع طايب من الارض. المهم دخلت لواحد الصاله، دخلت لواحد الصاله وانا لحقت مع العشية جوية 3 هكذا، دخلوني للصاله. دخلت صاله ظلمه ظلمه، غير انا شغل انا veilleuse، غير انا ابيض، اقسم بالله، les zones bleues، les zones marron، les zones claires، كاين كاع البشرات. على كل حال غير انا اللي بيض في هذاك الحبس كاع، انا وواحد كانوا جابوا واحد القبايلي من ميشلي، كانت عنده station d'essence في ميشلي، دخلة تاع ميشلي بلاد قبايل، جابوه مسكين شرا كروسه مسروقه وقال.